ندخلوا نشوفوا امي اش كدير. امي اش كديري؟ الله جيت لي مطيشه. نحك لك مطيشه. يا بنتي بعديك واخا نحكوا ليها مطيشه. خلاتهم كيبان البارد. كتغنجرح صبعي. شوفي انا كنروح نص ساعه ما كنكملها. ما عرفت فين هو داك. درتي الزيت مطيشه والكرافس والزيت والربيح ياك امي. ديري التحميره والخرقوم والسكينجبير. شنو اخر؟ البزار والبزار. ندير البزار والملحه. بقى لك امي العدس. شنو غديري العدس؟ تغسليه. شللتي العدس؟ ويد قمي. هاي دارت العدس. بقى لك الحمص. هزي القياس اللي باش ديري. حمص زيدي ديري الحمص كتير. الحماق وحنا على الحمص الحرير. نشم صافي مرة عمرتيها بالحمص. باقي خاص شنو خاصك؟ مطيشة الحك. نحط مطيشة الحك. هاي واش بيتي هذيك لي شنو ولا هاكي خليتي نبغي ندور الحريره ماشي دور. ايوا قولي لي الصباح ديري فيهم الحيمات تيبننوا. شناهي؟ بصله قصيها مليح غنبكي. كتبكيني عرفتي اش كدير ليا من البصله. بلاتي قال لك امي ديك القضيه اللي قلتي ليا كديري هذه فوق راسك وما ما يعرفش اش كدير. كتشد هذه تاع البصله كديرها فوق راسها باش ما تحرقش عينيه. داكشي هكذا امي. نجربوا نشوفوا واش غنبكوا ولا لا. الا بكيت غتحملي مسؤوليتك. ها هما عيني بداو كيحرقوني. ديالي كما كنت متابعين. ايوا راه خصك تفقدي نتيا. شوفي دغيا تنقطيه درجه قصيها مليح دورات. لا قطعتها لك والله الا امي حرقوني كاع اليدي. نزل عليك بنيت. ايوا تجي بنينه. يلا تجي بنينه. يلا تعالي خليها لما طيب عندك تحرقي. نسيتي ما درتي كنور. عندي ما نسيتهاش غنديرها نسيت. شنو نجيب لك؟ نور من ها انتم شوفوا الحريره قربت طيب. درتي فيها الدقيق درتي فيها البيض. درت باقي ليا السمن. بقى لك السمن. ايوا ديري